مادة الرياضيات المستوى الخامس ابتدائي تصحيح التمارين تناسبية proportionnalité. L'exercice numéro 3. Dans chaque cas, dire si le graphique représente une situation de proportionnalité. Lire, répondre à la question. Donc, on va dire quels sont les graphiques qui représentent une situation de proportionnalité. Parmi les 4 graphiques, A qui représente altitude en mètres avec la durée en heures, B le prix en euros et le nombre de cartons, C l'air en mètres carrés et longueur en mètres, D la masse en kilogrammes avec le nombre de personnes. Donc, les graphiques qui représentent une situation de proportionnalité sont B et D. Pourquoi les deux graphiques représentent une situation de proportionnalité? Car il obtient une droite qui passe par l'origine 0, 0. Et comme propriété, ce qu'on doit en fait retenir, les représentations graphiques et proportionnalité, lorsque l'on représente des données proportionnelles sur un graphique, on obtient une droite qui passe par l'origine. Inversement, si en représentant des données, on obtient une droite passant par l'origine, c'est que ces données sont proportionnelles. Pour l'exemple, le tableau suivant indique la quantité de farine nécessaire pour faire des crêpes. Alors, on a un tableau de proportionnalité qui contient le nombre de crêpes avec la quantité de farine. Donc, 12 crêpes avec 150 grammes de farine. On va chercher la quantité de farine si on fabrique 36 crêpes. La deuxième, on va chercher le nombre de crêpes avec une quantité de 600 grammes de farine. Puis, on cherche la quantité de farine si on a fabriqué 60 crêpes. On va répondre à cette question à partir de la représentation graphique sous le tableau. بالنسبة لتصحيح تمرين رقم 1 صفحة 107 من بين الجداول التالية جدول واحد أعداده غير متناسبة. حدد وتحقق من ذلك ثم أكمل الجدولين اللذين أعدادهما متناسبة. كما كتلاحظوا أن الجدول الأول بعد الحساب ديالنا لقينا معامل تناسب 4. الجدول الثاني منين درنا 3 قسمة 5 عطاتنا 0.6 ومنين درنا 6 قسمة 4 عطاتنا 1.5. إذن جدول أعداده غير متناسبة، يعني 3 على 5 ماشي هي 6 على 4، خاص يكون عندنا نفس الخارج. والجدول الثالث لقينا معامل تناسب هو 0.5. من بعد ما قسمنا 12 على 24 عطاتنا 0.5،
و4 قسمناها على 8 أيضا 0.5. بالنسبة للتمرين رقم 2، تستهلك سيارة 6 لترات من البنزين في كل 100 كيلومتر. لاحظ ثم أكمل الجدول. إذا إلا كانت عندنا المسافة ديال 100 كيلومتر، فالسيارة تستهلك 6 لترات. إذا المسافة ديال 100 كيلومتر غتستهلك لينا 6 لترات. إذا نصف المسافة غتستهلك نصف كمية اللترات. يعني إلا كانت عندنا 50 كيلومتر ففقط غادي تستهلك غير 3 لتر، لأن النصف ديال 100 هو 50 والنصف ديال 6 هو 3. إذا في هذه الحالة هذه أنا بديت ووضعت 6 هي الأولى لأن هي اللي معطية لنا في الجدول، وصوبت 150 عطاتني 9، 200 عطاتني 12، 250 15، 300 18. خديت كل 100 كيلومتر كنعطيها 6 ديال اللترات. غادي نرجعو نشوفو كيفاش حصلت على 0.6. إذا هذا الجدول فهو معكوس. إذا أنا غادي نقدر نستعمل واحد الخاصية أخرى في التناسبية، وهي خاصية القاعدة الثلاثية. القاعدة الثلاثية شنو كتقول لنا؟ إلا بغينا نلقاو 0.6 كيخصنا نديرو 3 في 10، والعدد اللي غيخرج لينا غنقسموه على 50 غتعطيني 0.6. وديروا تجربة عليهم كاملين غيخرج لكم نفس العدد. مثلا غادي نبحثوا على 3، غادي ندير 6 في 50 قسمة 100. غندير 6 في 50 نقسمها على 100 تعطيني 3. مثلا غادي نبحثوا على 12، غندير 9 في 200 قسمة 150. إذا دائما كنحاول ناخد 4 ديال الأعداد كيكون ناقصني منهم عدد كنستعمل القاعدة الثلاثية. القاعدة الثلاثية ضروري خاص يكونوا عندي 3 ديال الأعداد متناسبة. مثلا إلا عندي 300 وهو المثال الأخير، 18 250 وما عنديش 15. أعيد، عندي 300 18 250 ما عنديش 15. كيفاش غادي نلقاها؟ غادي ندير 18 في 250 قسمة 300. الخارج اللي غادي يعطيني هو 15. تمرين رقم 5. لاحظ المبيان. سنلاحظ المبيان. لاحظوا لأن المبيان فيه واحد الخط مستقيم، وعندي 0 1 2 3 4 5 إلى غير ذلك. وفي الجهة السفلى اللي هي ثمن تذكرة عندي 0 4 8 16 20 وغير ذلك. ما كيوقفوش هاد الأعداد فقط في هاد الأرقام اللي عندنا، لا، ممكن نديرو الأعداد اللي بغينا لأن الأعداد فيهمش النهاية. إذا نلاحظوا على أن النقطة الأولى كاينة كتقاطع ما بين 1 و 4. النقطة الثانية 2 كتقاطع ما بين 2 و 8. النقطة الثالثة اللي هي 3 تتقاطع مع 12، وكاملين باش كيعطيني واحد الخط مستقيم. إذا أنا خديت من المبيان ووضعتهم في الجدول، وأنا كتبت لكم معامل التناسب في هذه الوضعية هو 4. حتى إلا بغيت نحسب معامل التناسب، راه معامل التناسب هو 4. هذه غير ضفتها لكم كإضافة، لكن من خلال الجدول ما عنديش كيفاش غادي ندير باش نلقى 4. إذا كناخد
من المبيان وكنوضع في الجدول، وفي النهاية كتبت معامل التناسب في هذه الوضعية هو 4. وكتمارين للإنجاز، تمرينين 6 و7 صفحة 808. كما لا ننسى دائما فكثيرا من التركيز وعدم التسرع في كتابة